अब बिला ताखीर आप सब हजरात के सामने आप सब के दिलों की धड़कन और बहुत ही प्यारे लहजे में कुरान मजीद पढ़ने वाले हजरत कारी महमूद साहब से मैं मुल्तमिस हूँ वो आए, आप हजरात को तिलावत कलाम मजीद सुनाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سبحان الله ما شاء الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله ما شاء الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سبحان الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا سبحان الله سبحان الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله سبحان الله
وكفى بالله حسيبا سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا وكان بالمؤمنين رحيما. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم إذا الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله الله أكبر الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.